السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنحكي اليوم إن شاء الله عن مرضى الستروك، الاحتشاء الدماغي، وكل الاعتبارات المتعلقة اللي بتهمنا إحنا كأطباء أسنان في عيادة الأسنان. حنتعرض لتفاصيل تتعلق بمخاطر معالجة عند هؤلاء المرضى، وأيضا لاعتبارات النزيف والاعتبارات الدوائية وكل ما يلزم لمعرفته للتعامل مع هؤلاء المرضى. بدي أذكركم بضرورة تساعدوني من خلال اللايك، ومن خلال الاشتراك والمشاركة والتعليقات، والمساهمة بنشر القناة بالطريقة اللي بتقدروا عليها. أيضا بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني طبعا متابعتكم واستفساراتكم واقتراحاتكم. خلونا نبدأ. فيما يخص مرض الاحتشاء الدماغي أو الستروك، هو بشكل عام مصطلح يشير إلى حادثة انقطاع الإمداد الدموي الأكسجيني الدم المؤكسج للدماغ من خلال الحادث الوعائي، وبالتالي هذا يؤدي لحدوث تموت بؤري أو فوكال نيكروسيس على مستوى نسج الدماغ، وقد يؤدي إلى الموت. الحقيقة أنه المشكلة مع الاحتشاء الدماغي أنه حتى في حال النجاة من الموت، فإنه غالبا ما يكون ضحايا هذا المرض بيعانوا من مشاكل في التفكير، مشاكل في النطق، مشاكل في الحركة. تقريبا فينا نقول 50% من الأشخاص فوق 65 سنة ممكن يكونوا يعانوا احتشاء دماغي واحد على الأقل، وهي نسبة كبيرة. طبعا الإحصائية هي في الولايات المتحدة. يقدر أنه سنويا في ما يقارب 5 مليون مريض ستروك تم إنقاذ حياتهم، وبالتالي هؤلاء المرضى بنشوفهم بكثرة في العيادة بالأعمار كمعدل من الأعمار المتقدمة. الشيء المهم نعرفه أنه تكون خطورة حدوث هذا المرض قبل العمر 70 قليلة، تقريبا 1 إلى 200، تزداد مع تقدم العمر فوق هذا الحد. أيضا نحن في العيادة ممكن من بين كل 100 مراجع يكون حوالي 10 إلى 15 مراجع مصاب بالستروك. بالنسبة للأسباب، خلونا نحكي أول شيء أنه نحن عنا نوعين للستروك. النوع اللي بيحدث بسبب مثل ما قلنا اختناق أو انسداد وعائي أو شرياني بسبب كلوت، بيؤدي ذلك إلى نقص تروية في المنطقة المصابة في الدماغ. وهون بنشوف في الفترة اللي قبل حدوث هذا الأمر بشكل مباشر ما يدعى بالترانزينت اسكيميك ستروك، واللي بيكون عبارة عن مين ستروك. بيحصل بلوكج على مستوى الارتري، وعادة المريض بيشتكي من ممكن صعوبة في الكلام أو بعض التأثر على مستوى النطق أو الحركة بسيط وعابر، وممكن يحدث أحيانا صداع شديد وغيرها. أما النوع الثاني فهو نوع له علاقة بحدوث التمزق الوعائي أو الرابت شر. هون بيكون عندنا ستروك نزفي داخل دماغي. ممكن يكون طبعا أيضا في النسج تحت العنكبوتية في الساب أراكانويد. هون بيكون عملية الإصابة حول الدماغ وليس داخله. طبعا بالنسبة لتوزيع الحالات بين النوعين، بنشوف أنه معظم حالات الاحتشاء الدماغي حتى تقريبا 80% منها هي من النوع الإقفاري أو الاسكيميك ستروك أو نقص التروية. طبعا هون بدي أشير على أنه حدوث الأمراض القلبية، الاحتشاءات القلبية، تزيد من خطورة الاحتشاءات الدماغية. أيضا من عوامل الخطورة ارتفاع الضغط الشرياني. هون بيكون الخطورة أكبر لحدوث الستروك النزفي. فينا نقول أنه تقريبا 10 مرضى احتشاء القلبي معرضين خلال ال6 أشهر اللاحقة لحدوث احتشاء دماغي. هناك طبعا عوامل خطورة أخرى حكينا عنها لما حكينا عن الاحتشاء القلبي، تقريبا نفس عوامل الخطورة، مثل ارتفاع مستويات شحوم الدم، مثل نقص النشاط الفيزيائي، السكري، ارتفاع الهيماتوكريت، التدخين، والتقدم في العمر. وبدي أشير هون إلى أنه أيضا المرض حول السن يعتبر عامل خطورة. مثل ما قلنا نحن تقريبا 80 ل 85% من الحالات هي من النوع الاسكيميك ستروك، وحوالي 15 بتكون من النوع النزفي. وهون إذا بدنا نفصل على مستوى الستروك النزفي، بتكون نصف الحالات تقريبا داخل دماغية مثل ما قلنا، و7% تقريبا حول دماغية بسبب النزوف في النسج تحت العنكبوتية. على مستوى الاسكيميك ستروك حنشوف انه حوالي 20% من الحالات بيكون سببها العصيدة الشريانية، وحوالي ربع الحالات بتكون بسبب الانغلاق اللي بيحدث بالأوعية الدموية الصغيرة، وأيضا ممكن يكون هناك أسباب أخرى. هون طبعا نحن من خلال المخطط هذا بنقدر كمان نفصل بالنسبة للإسكيميك ستروك كيف توزيعه، وحكينا طبعا نحن عن النسب وما يتعلق به. بالنسبة
الفيزيولوجيا المرضية أنا عم حاول أختصر قدر الإمكان، بالرغم من أن هناك الكثير ما يقال حتى نوصل للتدبير السني اللي ممكن يكون بهم أطباء الأسنان بشكل أكبر. بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية، التغيرات اللي بترافق الاحتشاء الدماغي تنتج من الاحتشاء اللي بيحصل بشكل رئيسي بسبب الخثرات الشريانية، وأيضا مثل ما قلنا ممكن بسبب النزيف داخل الدماغي اللي بيكون بسبب ارتفاع ضغط شرياني غير معالج غالبا، وممكن يكون النزيف تحت العنكبوتي. هلا بالنسبة للكومبليكيشنز، الوفاة تحدث في 8% من حالات الاحتشاء الناتجة عن نقص التروية، وبتكون حوالي 40 ل 50% من حالات الاحتشاء الدماغي الناتج عن النزيف، ولذلك الاحتشاء الدماغي النزفي هو أكثر خطورة. طبعا قد لا يحدث الموت فوريا بعد الستروك، قد يحدث بعد عدة ساعات أو أيام أو حتى أسابيع من زمن الإصابة. بالنسبة للمرضى الناجين، 10% من هؤلاء بيكون في شفاء تام بدون أي عقابيل، و50% بيكون عندهم مشكلات عدم قدرة بسيطة، والآخرين ممكن يوصلوا لمرحلة أنه يصبحوا غير قادرين وبيتطلبوا طبعا بهيك حالة خدمات خاصة. هذا كله له علاقة مع حجم الكلوت أو حجم الأذية أو النزيف، وأيضا موقعه. تختلف طبعا الأذيات، منها حس تنميل، منها إعاقة حركية، صعوبات بلع أو عمى أو دوخة. عادة لا يتوقع عودة الوظيفة، لكن ممكن يحصل تحسن على مدى شهور، وإن كان هناك بعض العقابيل اللي ممكن تستمر مثل صعوبة المشي واستخدام اليدين والكلام وغيرها. بالنسبة للتشخيص، الحقيقة هناك 5 علامات للستروك: حدوث الخزل الوجهي، وحدوث الضعف على مستوى عضلات الجسم، واضطراب أو فقدان التوازن، وصعوبات في الكلام، وصعوبات في الرؤية. هي تقريبا العلامات ال5 للستروك. فمهم جدا لو ظهر أي منها أنه يوجهنا، لأنه ممكن تكون بداية للستروك. عموما الستروك بيمر ب4 مراحل. المرحلة الأولى بنسميها نحن TIA أو هجمات نقص التروية العابرة، وبتتظاهر عادة بتنميل بالوجه، تنميل على مستوى الذراع أو القدم بجهة واحدة، اضطرابات في التكلم، ممكن تكون عرضية لحد 10 دقائق وتزول. بمعظم حالات الستروك بيكون في عندي نوبات TIA أو نوبات نقص التروية العابرة اللي بتحدث قبل عدة أيام من حدوث الستروك. فهي كمان أمور نحن بتهم في مجال تقليل الاختلاطات. المرحلة الثانية هي حدوث عيب عصبي إقفاري بسبب نقص التروية، وأيضا ممكن هذا يشفى خلال 24 ساعة. المرحلة الثالثة هي احتشاء مؤقت بيحدث اوكلوجن على مستوى الفيسلز أو على مستوى السيربرال ارتري أو الشريان المخي، وبيستمر لعدة ساعات وقد يستمر للأسوأ. طبعا المرحلة الأخيرة الرابعة هي مرحلة الاحتشاء الدماغي الكامل، وهون بيكون في عندي علامات واضحة: شلل نصفي، فقد القدرة على الكلام، ممكن يكون مؤقت طبعا اضطرابات تكلم أو كلام غير مفهوم، محدودية أو فقد الرؤية في عين واحدة، وقد يحدث سقوط مفاجئ. طبعا هي الاختلاطات تختلف حسب إذا كان مكان الاحتشاء في الدماغ الأيمن أو الأيسر. لو كان الاحتشاء في الدماغ الأيمن فحنشوف الأذية شلل في الجانب الأيسر، والمريض بيتأثر بإدراك المكان، وبيصير في عنده ضعف واضح في التفكير، وقد يحدث إعاقة تامة، وبيحدث أنه المريض بيصير متهور، تكون في عنده عيوب في الذاكرة واضحة، ويصبح هناك صعوبة في التكلم. أما إذا كان الاحتشاء في الدماغ الأيسر بيحدث شلل في الجانب الأيمن، وهون بتكون في مشكلات في اللغة والكلام، انخفاض في الذاكرة السمعية، والسلوك بطيء، ويصير المريض عكس التهور اللي حصل احتشاء الدماغ الأيمن. هون بيصير بالعكس، المريض بطيء وحذر وقلق. بالنسبة طبعا للتشخيص، بيعتمد على التحاليل الدموية، وبيعتمد على السيتي سكان لرؤية مكان موقع وحجم سواء خصوصا على مستوى الستروك النزفي، وأيضا الMRI، وممكن نعمل كاروتيد ألتراساوند اللي بيوريني أحيانا مكان الكلوت، وممكن عن طريق الإيكوكارديوغرام أو التخطيط القلب. بالنسبة للتحاليل المخبرية، نحن عادة لما يكون في احتشاء دماغي تجرى فحوصات لكشف بعض الأمراض مثل السكري، اليوريميا، خراجات الأورام، وأيضا بنعمل تحليل بولي، فحص لسكر الدم والCBC، وفي حال الشك بأنه الستروك على علاقة بأمراض كالسيفيلس كارتفاع شحوم الدم، ممكن في بعض الأحيان فحص ضغط السائل الدماغي الشوكي، ممكن نعمل EEG ضغط الدماغي. بالنسبة لتدبير مرضى الاحتشاء، في البداية خلونا نحكي عن موجات نقص التروية العابرة اللي قلنا أنه أحيانا تسبق
بأسابيع أو بأيام حدوث الستروك. هون بهي المرحلة مهم جدا أنه لو ظهر هذا الأمر أنه نعطي المريض مميعات مثل الأسبرين، تكلوبيدين، وممكن مشاركة بينها لتخفيض خطورة حدوث الاحتشاء. بيكون التخفيض طبعا بمقدار 25%، وبالتالي لا تزال الخطورة قائمة. المعالجة بشكل عام هي ثلاثية الاتجاهات أو المهام. المرحلة الأولى خلينا نقول هي المحافظة على حياة المريض من خلال الفترة بعد الاحتشاء الدماغي، من خلال إجراءات دعم الحياة PLS والنقل للمشفى. الساعات الأولى مهمة جدا في تدبير هؤلاء المرضى، لأنه ممكن نحن وهون بنحكي الاتجاه الثاني اللي بيتضمن جهود إسعافية من خلال حل الخثرة بمنشط البلازمينوجين النسيجي وريديا مثل البرويوروكيناز داخل الشريان طبعا. وبعد هيك بيتابع المريض وبيعطى المعالجة المضادة للتخثر مثل الهيبارين، الوارفرين وغيرها، بحال انه كان السبب هو وجود كلوت وليس نزفي. ممكن تستخدم الاستيرويدات القشرية بشكل حاد بعد الاحتشاء لتقليل الوذمة الدماغية، وبعض الأحيان تستطب الجراحة لإزالة في حال كان في ورم أو في انسداد وعائي محتاج التداخل. ممكن أيضا لضبط التشنجات في حال وجود نوبات تشنجية أنه نستخدم مضادات الصرع كالديلانتين وغيرها. الاتجاه الثالث أو المهمة العلاجية الثالثة هي stabilize the patient وإعادة تأهيل المريض وتأمين المعالجة الوقائية له، تزويده بأدوية ارتفاع الضغط، مضادات التخثر، وتحسين حياته بشكل عام. الآن بعد هاي المقدمة اللي استعرضنا فيها المرض بشكل عام وكل ما يتعلق فيه من الناحية الطبية، ننتقل للحديث عن تدبير هؤلاء المرضى في عيادة الأسنان. أول شيء بالنسبة لنا مهم هو تحديد عوامل الخطورة. مهم جدا أنه نحن نتعرف على المرضى اللي ممكن يكونوا معرضين لخطر الإصابة بالاحتشاء الدماغي، مثل مرضى الهايبرتنشن، مثل مرضى السكري، مثل مرضى العصيدة الشريانية أثيروسكلروسيس، أو مرضى ارتفاع الليبيدز في الدم وارتفاع الكوليسترول، مدخنين، تقدم في العمر، أو المرضى اللي تعرضوا لكاردياك انفاركشن قبل هيك. فلما بيكون في عندي أكثر من عامل خطر بتصبح لخطورة الإصابة بالاحتشاء الدماغي متزايدة. فوقتها نحن بنشجع المريض على مراجعة الطبيب المختص ومعالجة الحالة وضبطها لأي من هي العوامل الخطورة اللي بنشوفها قبل ما نروح باتجاه معالجات عرضية في عيادة الأسنان. رقم 2 بدنا نحكي إنه لازم ضروري نحن في حال إجانا مرضى احتشاء دماغي ناخذ تاريخ مرضي كامل. على سبيل المثال متى حدث الستروك، لأنه مرضى الاحتشاء الدماغي معرضون خلال 6 أشهر الأولى لنكس الحالة. ثلث المصابين بالاحتشاء الدماغي الحالة تنكس لديهم خلال شهر من الإصابة، ويبقى هذا الخطر الحقيقة عالي حتى 6 أشهر على الأقل. فبنفضل إنه نحن هؤلاء المرضى ما نعالجهم لمدة 6 أشهر من بدء الإصابة، وتأجيل وعمل أي إجراءات ما لم تكن إجراءات ضرورية وإسعافية، وتجرى بحذر شديد وبالقدر اللي بيخفف الألم لدى المريض. المرضى اللي مثلا بيقولوا انه عانوا من نقص تروي عابر مثل ما قلنا TIA، او حصل عندهم أذية عصبية وتعافوا منها تماما، بدنا ننتبه انه هدول مرضى غير مستقرين، وينبغي الحقيقة بالحالة تحويلهم للطبيب المختص للاستشارة والمعالجة لتقييم مدى الخطورة بالنسبة لمعالجتهم سنيا. الأمر الثالث هو تحديد خطورة النزيف لدى هؤلاء المرضى، خصوصا المرضى اللي بيتناولوا الأدوية المضادة للتخثر بالنسبة لتقليل خطورة حدوث نزف بعد الجراحة. حنشوف انه المرضى ممكن يكون عم يتناول الاسبرين او الدبريدامول اللي هو الاجرينوكس، ممكن ايضا الكلوبيدوغريل اللي هو البلافيكس، او التكلوبيدين اللي هو التكليد. فلو المريض بيتناول احد هذه الادوية فهي بتأثر على وظيفة الصفيحات، فينبغي اجراء تحليل وظيفة الصفيحات الBF 100. وأنا الحقيقة فصلت بموضوع التعامل مع مرضى مضادات التخثر من خلال محاضرة أو محاضرتين سابقتين راح يظهروا الآن على الشاشة. أنصحكم الحقيقة بالتوسع أكثر في هذا الموضوع المهم جدا لنا في العيادة. بالنسبة للمرضى اللي بيتناولوا الكومارين أو الوارفرينات فهدول بيكونوا أخطر، وبيتم تقييمهم من خلال إجراء INR. أي نتيجة تعتبر أقل من 3.5 تعتبر مقبولة لنا لحتى نشتغل كمعالجات سنية. أما إذا كانت أعلى فلا بد من استشارة الطبيب المختص، واللي حقيقة ما بيقلل جرعة الوارفرين، وهو هذا الأكثر قبولا من إنه نحن نوقف المعالجة تماما.
وبدنا ننتبه انه نتجنب وصف المترونيدازول والتتراسيكلين لدى هؤلاء المرضى، لانه بيزود من القدره التمييعيه للادويه للوارفرين. وبالنسبه لتسكين الالم ممكن انه نستخدم الاستامينوفين. بدي اشير هون الى انه المرضى اللي بياخذوا الهيبارين وريديا في حال بدنا نشتغل لهم، فينبغي ايقاف الهيبارين تقريبا قبل 6 الى 12 ساعه من الجراحه، وهون بنستبدله بمضاد تخثر آخر مثل الوارفرين. طبعا هذا كله بعد موافقة الطبيب المختص. بيتم بعد ذلك الرجوع للهيبارين بعد حوالي 6 ساعات من تشكل العلاقة. أما بالنسبة للهيبارين المنخفض الوزن الجزيئي، وهو الآن أكثر شيوعا استخدامه وينعطى تحت الجلد، فما بيحتاج ما بنحتاج معهم لأي إجراء، ممكن فقط أنه نستخدم وسائل النزف الموضعية. وكنت خصصت محاضرة كاملة عن وسائل النزف الموضعية في عيادة الأسنان اللي بنستخدمها في حالات أيضا كنت شرحتها. بالنسبة للمواعيد لهؤلاء المرضى، بيفضل دائما أنه نحن نعطيهم مواعيد قصيرة وتكون صباحية ما أمكن وبدون إجهاد أيضا ما أمكن. بيتم طبعا مراقبة الضغط الدموي لهؤلاء المرضى، وممكن تزويدهم بالأكسجين. بنشوف حتى الإشباع الأكسجيني عندهم مهم جدا أنه نشتغل بشكل مريح بحيث ما نسبب أي ألم للمريض، لمنع أنه يحصل أي ارتفاع في ضغط أو في إفراز الأدرينالين، وبالتالي مفاقمة المرض. بالنسبة للمخدر الموضعي، نحن ممكن نستخدم مخدر حاوي على الأدرينالين 1 على 100,000 أو 1 على 200,000 وبكميات قليلة. نحاول تكون يعني لا تتجاوز 4 مليلتر. بالنسبة لخيوط الأدرينالين المستعملة مع أخذ الإمبريشن، فطبعا يجب تجنبها. أيضا مهم بالنسبة لطبيب الأسنان أنه يعرف أعراض وعلامات حدوث نوبة الاحتشاء الدماغي، لأنه من الممكن أن تحدث في العيادة. حكيت طبعا عنها في بحر المحاضرة. في حال ظهرت هذه الأعراض فلا بد فورا من قطع المعالجة، تزويد المريض بالأكسجين، استدعاء الإسعاف أو نقل المريض فورا. هون المهم طبعا قلنا أنه الوقت مهم جدا بهيك حالات، لحتى تنعطى حالات الخثرة خلال 3 ساعات من بدء الإصابة، وهي فعالة في إعادة التدفق الدموي الشرياني. طبعا نحن لما نقرر أنه نشتغل للمريض، فمهم تكون في مساعدة من قبل الممرضة لحتى يجلس على الكرسي، لأنه ممكن يكون بعض المرضى عندهم مثل ما قلنا تأثر في الحركة، ومنحاول نريح المريض، نعمل أي استجواب للتاريخ المرضي للأعراض والقصة، سواء التاريخ السني أو الطبي العام، يتم من خلال المرافق المريض. ممكن يتم من خلال المريض في حال كان أموره كويسة. نحاول أنه تكون الأسئلة مباشرة، ما نحاول نتجنب النظر إله، لأنه هذا ممكن يسبب أذى نفسي، ممكن يعطي انطباع على أنه أنت تتجنب الحقيقة رؤية الاختلاطات اللي حدثت بسبب الستروك. ونحاول ما نرفع الصوت لحتى ما نحيله بأنه هو عنده تأثر على مستوى السمع. ونحاول أيضا ما نتكلم الكمامة على الفم لنساعده بفهمنا بشكل أفضل، ودائما نوجه أسئلة إجاباتها بسيطة نعم أو لا. بالنسبة للمعالجات مع هؤلاء المرضى، نحن دائما بالنسبة لهؤلاء المرضى بنفضل أنه نروح للتعويضات الثابتة تيجان الجسور، مفضلة طبعا على المتحركة، لأنه مثل ما قلنا المريض ممكن يكون عنده صعوبات مترافقة حركية، يعني مع نزع وارتداء الأطقم الصناعية اليومي. بسبب طبعا أيضا الاختلاطات الحركية للمرض، بنحاول انه نوصف للمريض فرشاة الأسنان الكهربائية لتساعده على التفريش، واللي بتكون مع الجهاز الإرذاذ المائي. أيضا ممكن نحن نساعد بالوقاية من التسوسات، لأنه هؤلاء المرضى لا شك أنه بتتأثر لديهم التزامهم بتعليمات الصحة الفموية وتفريش الأسنان، فنطبق الفلورايد لتحسين مقاومة النخور. ومن المفيد أيضا استخدام المضامات الفموية الحاوية على الكلورهكسيدين. إذا بدنا نحكي كأورال كومبليكيشنز ومانفستيشن، نحن هؤلاء المرضى بسبب الشلل النصفي، بالنسبة للمرضى اللي حدث عندهم شلل نصفي، بنشوف إنه هن بيستخدموا عادة جانب واحد في المضغ، وبالتالي حنشوف إنه الجانب الآخر في تراكم لفضلات وبقاء الطعام. وهذا الحقيقة بيستدعي حرص أطباء الأسنان على إنه نعلم هؤلاء المرضى كيفية تنظيف أسنانهم بيد واحدة أو بمساعدة شخص آخر. ومثل ما قلنا ممكن استخدام الفرشة الكهربائية، وإلا فإنه راح يتطور بشكل سريع الحقيقة عند هؤلاء المرضى الدينتال كاريز، وحدوث أيضا التهابات حول سنية، وأيضا حدوث هاليتوسيس. بالنسبة لهؤلاء المرضى، من الممكن أنه يعانوا من امتصاص عظمي حول سني، ينبغي على طبيب الأسنان أنه ينتبه له. عادة ما يسبب نقص التروية حدوث التهابات وامتصاصات حول سنية أو ما يدعى بالبوكيتس. وهون لو شاف طبيب الأسنان أنه في نسبة بوكيتس عالية لدى مريض يبدو سليم،
أنه يوجهوا للطبيب المختص لإجراء استقصاء أوسع. بشكل عام وجود امتصاص حول سني شديد مؤشر على وجود لويحات على الشريان السباتي. هي ملاحظة أتمنى أنه ناخذها بعين الاعتبار، وأيضا هذا يعني زيادة في خطورة حدوث الاحتشاء الدماغي. فملاحظة هاي اللويحات على الصورة البانورامية خصوصا بالقرب من الفقرات العنقية مثل ما لنا شايفين بتأدي لأنه نحن نقدر نستبق الأمور ونعطي المريض المميعات اللي تقلل من احتمال حدوث ستروك. بشكل عام هناك صلة بين المرض حول السني وبين الاحتشاء الدماغي، وليس هناك صلة بين معالجة المرض حول السني ونفي خطورة حدوث الاحتشاء الدماغي. أتمنى أن هذه الفكرة وصلت. بتمنى أيضا أن المحاضرة بشكل عام كانت مفيدة. عند هذا الحد تنتهي المحاضرة. أتمنى لكم دوام الصحة والعافية. ألقاكم إن شاء الله على خير في المحاضرة القادمة. نتابع في سلسلة تدبير الأمراض العامة ونحكي عن تدبير مرضى داء باركنسون. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.